السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة هنتكلم عربية مرسيدس وارد ألمانيا، موتور 1600 زي ما انتم شايفين حضراتكم. العربية بحالة الزيرو، ماشية 70,000 كيلو زي ما انتم شايفين. قرب كده عليا شوية. العربية زي ما انتم شايفين كل الأوبشنات، كل الحركات، كل التكات زي ما انتم شايفين. العربية من جوه بحالة الزيرو. خش واتفرج على العربية. عربية بحالة الزيرو. يا سلام يا سلام على التكات والحركات. 70,000 كيلو زي ما قلنا لحضراتكم. بسم الله ما شاء الله، ربنا يبارك للي هيركب. العربية بحالة الزيرو زي ما انتم شايفين، وفي ضمان من شركة مرسيدس. افتح كده وريني الكابوت ووريني الحركات والتكات. وريني كده الموتور من جوه. العربية ضمان من شركة مرسيدس 2 سنين زي ما انتم شايفين. بسم الله ما شاء الله. يا عيني عليك يا عيني عليك يا اللي بتحب المرسيدس. زي ما انتم شايفين العربية بحالة الزيرو. بحالة الزيرو العربية. سنسر امامي وخلفي، كل الاوبشنات وكل الحركات. ربنا يبارك للي هيركب. مرسيدس وارد المانيا. العربية كلها الماني. يا بختك يا اللي هتركب من تاني. نفتح شنطة العربية، شوف الدنيا عاملة ايه من جوه. بسم الله ما شاء الله. حالة الزيرو. حالة الزيرو بتتكلم عن نفسها. شركة مرسيدس وارد ألمانيا. العربية بسم الله ما شاء الله. الشاسيه والحركات والتكات زي ما انتم شايفين. طقم ابانوس. وري كده وفرج الناس. فرج الناس من جوه العربية وصالونها وجمالها وحركاتها وتكاتها. يا سلام عليك. شركة الأوائل. شركة الأوائل للاستثمار، الهيئة العامة للاستثمار. يا سلام عليك. تسلم تسلم يا برنس. الله أكبر الله أكبر. زي ما انتم شايفين موتور 1600. موتور 1600 بيتكلم عن نفسه زي ما انتم شايفين. وبرضه في ضمان من شركة مرسيدس 2 سنين. عندنا اشكالنا والواننا. سيلفر تلاقي واسود تلاقي. الله عليك الله عليك. تسلم عينيك يا اللي بتتفرج. الله عليك تسلم عينيك يا اللي بتتفرج. اوبشن عالي واوبشن زي ما انتم شايفين. والمرسيدس اللي ركبته بس كده.